النهاردة قصتنا عن راجل كبير عجوز مسن، ابنه قرر فجأة ان هو يحطه في دار مسنين. ايوه، ابنه اللي فكر يحطه في دار مسنين ده كان عنده اسباب بيقول عليها ان هي اسباب منطقية. تعال بينا نسمع انا وانت كده نقول ايه هي الاسباب دي. ايه هي الاسباب اللي تخليك تحط والدك في دار مسنين؟ اصل والدي وهو قاعد ممكن يعمل صوت وهو بياكل فيشمئز منه اللي قاعد عشان هو كبير في السن. اصل مراتي بتحس ببعض الاحيان ان هو بيعمل مواقف كده ممكن تحرجها قدام الناس علشان هو راجل كبير. ايوه، مش دي الاسباب اللي ممكن تخليك ان انت يوصل بيك الجحود انك تحط والدك في دار مسنين. مع تعدد الاسباب اللي هو قاعد يسردها ويقولها ان انا والدي كبر في السن، وان انا والدي ما بقاش زي الاول، وان والدي بيحرجني في بعض الاحيان وبيخليني ممكن اكون معاه بره في الشارع فيعمل موقف ما فانا اتضايق منه لان انا شخص متحضر، وان انا مش عارف بالشكل الفلاني والعلاني، وان انا مستواي الاجتماعي بيدعو ان انا ما بقاش بالشكل دوت قدام الناس، ولازم اكون متحفظ على الكلام اللي انا بقوله، ولازم ردود افعالي تكون فيها نوع من انواع نبرة التعالي، وان انا راجل مش مستواي الاجتماعي والمستوى الثقافي والعلمي حلو. اللي انت بتقوله ده حلو، بس وبعدين؟ المهم نرجع. فساعتها قرر الابن ان هو يودي ابوه لبيت لرعاية المسنين. زي ما بيقول ان هو من كتر استيائه واستياء زوجته منه وبدأ ان هما يتضايقوا من تلبية حاجاته، ان هو بدأ يحرجهم في حاجات كتيرة بقت تحصل، فقرر ان هو يودي ابوه لدار مسنين. الابن قعد يلم حاجات ابوه اللي بيستخدمها والادوات بتاعته، وابوه بيبكي على حاله اللي هيروح ليه في دار للمسنين، في حين ان ابنه موجود وحاله المادي والمعنوي والاجتماعي ميسور. نسي الابن في الوقت ده كل شيء قدمه ليه ابوه، كل لحظة حب حقيقية حبها من ابوه، قد ايه هو ابوه ضحى واداله من صحته ومن قوته علشان يوصل للمكان اللي هو فيها، قد ايه هو وصل للعلم والدرجة الاجتماعية العالية بعد كل جهد وصحة وتعب من ابوه. بس هو جبان مع الحاح زوجته اللي مش كويس ان هو ياخد ابوه ويوديه لدار المسنين. الابن خلى ابوه لبس هدومه وحطله بقية اغراضه وحاجاته في شنطة تانية، وبدأ ان هو يلم بقية الحاجة، وفي نفس الوقت بدأ ياخد المرتبة السفنج اللي كان بينام عليها والده، لان هو مش عايزها، لان هي مش بالشكل اللائق ان هي تفضل في بيته. وخد ايد ابوه وهو رايح يطلع من باب البيت، واخد القرار ان هو هيودي ابوه لمكان القلب يصعب عليه ان هو يودي اي حد فيه. لقى ابنه الصغير مصر ان هو يسيب المرتبة السفنج اللي والده كان بينام عليها، وابنه الصغير متمسك جدا جدا بيها ومش قادر ان هو يسيبها،
وكل لما يزقه بعيد عنه يقول له سيبها، جده ماشي احنا هناخدها معانا ونبقى نروح نشوف جده ونزوره، والولد متمسك بيها تمسك غير طبيعي. فاندهش الولد ليه بيعمل كده، فقال له تعالى هنا، انت ليه مصمم ان انت تاخد المرتبة دي او ان انا موديهاش مع جدك لدار المسنين؟ فقال له انا خايف حتى لما، ومع اصرار الولد رد على باباه وقال له انا مش عايزك تاخد المرتبة السفنجي بتاعت جده علشان لما تكبر ووديك دار المسنين تلاقي حاجة تنام عليها هناك. وقف الراجل وقال ايه اللي انا سمعته من ابني ده؟ حس بصاعقة كبيرة قوي كأن هي ضربته على دماغه عشان يفوق. ايوه فوق، اللي انت بتعمله ده غلط. وفضل يبكي لحد ما وشه اتبل من كتر البكاء، وافتكر قد ايه ابوه ضحى بحاجات كتير في طفولته، وقد ايه حرم نفسه من حاجات كتير جدا علشان يكون كويس، وعشان يوصل للحالة الاجتماعية اللي هو وصل ليها بالعلم اللي كان والده كان سبب فيه. ورمى الحاجة من ايده وحضن ابوه، حضن ابوه اللي حس في لحظة انه قد ايه ما كانش يستحق كلمة ابويا، وتعهد قدام ربنا سبحانه وتعالى ان هو عمره في حياته ما هيكل من رعاية ابوه طول ما هو على قيد الحياة. قصة النهاردة بنتعلم فيها 3 كلمات: كما تدين تدان. كل ما تحب ابوك ابنك يحبك، كل ما تبر تكون بار بابوك ابنك يكون بار بيك. النهاردة اللي هتعمله هيقعد لك بكرة. اللي عنده اب يروح يبوس على ايديه ويحمد ربنا على نعمة الاب، لان الاب سند، الاب ظهر ما يحسوش غير اللي اتحرم من ابوه. اوعى في يوم من الايام يغرك علمك او يغرك جاهك او يغرك منصبك وتنسى ان انت صنيعة ابوك. ربنا سبحانه وتعالى وصانا بالوالدين الاب والام، اوعى تنسى فضل ابوك عليك. دمتم في رعاية الله.